السلام عليكم الاخوات، السلام عليكم صاحبات القناة. اليوم ان شاء الله معنا هاد السبادريات. هذه بالنسبة لهاد السبادريه اللي بال gris، راه gris مغلوق على هاد اللي كيبان لكم gris بارد، راه gris مغلوق. باقا نقية، شوفوا باقا نقية. السميله ديالها هادي شدي بها الطريق، زوينة رطبه في المشية. بنات قلنا النمرة 38 كنطلب فيها 50 درهم. وهذيك اللي حداها حتى هي سبادريه بالكحل والابيض، هانتوما السميد ديالك كيفاش دايرة، الشكل ديالك كيفاش داير، راه باقا حتى هي نقية. هذه النمرة 39 كنطلب فيها 50 درهم. هاد les bottes راه باقي حتى هو نقي، هانتوما ال style ديالو كيفاش داير، هانتوما فيه هاد السنسله هنا. هذا كنطلب فيه 40 درهم حيت فيه واحد شوية هنا بحال الحرده هنا، هذا هو اللي فيه شوية هنا بحال محرود، ولكن راه ما باينش، كتجي لداخل. كنوضح كلشي باش الناس ما تجيش تقول لي لا قلتيها، فهمتي؟ ها انتم راه باقي نقي مخطا، هذيك بحال راه جات لداخل، جات لداخل ما بايناش، يعني جات لداخل. فين هي؟ ها هي، كنطلب فيها 40 درهم. النمرة 39، نمره 39 بنات، راه كله باقي نقي ومن الداخل راه سخون، ها نتوما سخون. ومعنا السبادريه هادي وليدات كيلبسوها حتى البنات. النمرة 40 هادي ديال برا، هادي مريحه في المشي، راها نقية نتوما كما كتشوفوا. النمرة 40 كنطلب فيها 60 درهم، ها نتوما 60 درهم. كاين معنا هاد ال brodequin، هاد ال brodequin ما لبسش فيه ولدي، انا اصلا ما لبسش فيه بزاف لان فيساع الوليدات راك عارفين رجليهم فيساع كيتخطفوا، هانتوما كيكبروا فيساع. هانتوما الداخل ديالو راه سخون وصحيح صحيح، brodequin داير الثمن، انا نشريتو ليه بالثمن. هانتوما السمينه ديالو كيفاش دايرة بالكحل، وهذا راه الضرب به الطريق ومريح في المشية وسخون من الداخل. هذا كنطلب فيه 80 درهم. هاد الاسمنه اللي قلت اخر ثمن حيت كلشي باقي نقي، مخطا داك les bottes اللي في ديك الحدة من الداخل كيف ما قلت ما بيناش، كتجي لداخل ما بيناش. ها هي هنايا باش تكون واضحة من الناس. هنا هذا كنطلب فيه 40 درهم. واللي بغات شي حاجة تواصل معايا على رقم الواتساب اللي هو 06 75 25 24 83. الدار البيضاء الولفه، مرحبا الف مرحبا. جي حتى تقيسي حتى تعجبك الحاجة وتجي قدك، ومرحبا والسلام عليكم ورحمة الله. ال brodequin قلنا النمرة 40، وقلنا هذا النمرة 40، هذا 38، هذا 39، وهذا نمره 39. والسلام عليكم ورحمة الله.